ورد. يخرب بيتك شو طلعت واطي وحقير. يا الله. طولي بالك انت انثى راقية، ما بصير تحكي هيك ولك. هو وياها. لك طولي بالك عم اقول لك روقي، اهدي، ما تعملي ولا شيء. هلا بس توصل الحماره اللي رح يقعد معها، اذا بشوفك مخليه شعرها براسها انا بورجيك. اتركيني. شو يا عمري عم تحتفل بقى؟ شو عامل لي فالنتاين؟ والله انا ما شفت منك وردة بكل هالسنين. بدي افضحك قدام العالم، وين ناطرة عم تساوي مكياجها طبعا مشان تطلع قدامك حلوة، بس بدي انتف لها شعر راسها، شعرها شعرها قسما بالله يا جاد. لك اهدي فضحتينا. شوفي شوفي يا ذكية، مشان بس تعرفي وقت اللي بدي جيبك بجيبك انت ورفيقتك والشلة كلها. جبتونا وطلع ما في ضرب، خاطركم. تضرب ايه؟ عن جد تضرب. ثقيل. عدي عدي. ليك كيف.